طبعا بداية أهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء حيث يصادف بالتاريخ 25 شهر ومناهضة اليوم العالمي لمناهضة ضد المرأة. نحن في شمال وشرق سوريا جزء من المجتمع وجزء من العالم المحيط، وعانينا خلال السنوات السابقة قبل ثورة روجافا حيث كانت هناك عادات وتقاليد بالية عانت منها المرأة تتعلق بمسألة الشرب، بمسألة الإحياء خصوصا في المناطق العربية الريفية. وكان في الأنظمة المركزية المستبدة حقيقة الأمر هي أبعدت المرأة وتحولت مع كل أسف خلال عقود سابقة قبل معرفة الحقيقة والطبيعة بأن المرأة لها دور بارز في قيادة المجتمع، وكان ذلك في المجتمع البدائي والمجتمع الطبيعي حيث كانت المرأة هي الأساس. ولكن كما ذكرت الأنظمة المركزية المستبدة هي رسخت هذه العادات والتقاليد البالية، فأبعدت جزء أساسي من المجتمع وهي المرأة التي تشكل نصف المجتمع. المرأة هي الأم وهي الأخت وهي البنت. وأثبتت تجربة ثورة روجافا للعالم جميعا بأن المرأة هي تستطيع أن تقود المجتمع، حيث كانت خلال ثورة روجافا العديد من المعارك وعديد من الحملات لمحاربة الإرهاب كانت تديرها المرأة من خلال تأسيس وحدات حماية الشعب، وحدات حماية المرأة. هذه الوحدات التي لعبت دورا كبيرا في هزيمة الإرهاب. فحقيقة كانت موضوع المرأة في شمال وشرق سوريا وفي ثورة روجافا تشكل بقعة ضوء بالنسبة للعالم جميعا، حيث أثناء زياراتنا إلى الخارج وإلى أوروبا كانوا ينظرون إلى هذه التجربة بالناحية حقيقة الأمر بشكل كبير جدا ويرونها تجربة فريدة. وأثبتت المرأة في روجافا بأنها تستطيع أن تكون إلى جانب الرجل. وأضف إلى ذلك الذهنية التي كانت موجودة خلال السنوات وخلال مرور ما يقارب أكثر من 14 عام من ثورة روجافا أدت في هذه السنوات الأخيرة على وجه الخصوص بأن الرجل ومبدأ الرئاسة المشتركة على وجه الخصوص كان له دورا بارزا في نجاح العملية الإدارية والسياسية. فاليوم العديد من رفيقات موجودات في أماكن سياسية متقدمة تدير العمليات السياسية والدبلوماسية، وأيضا هناك القيادات العسكرية المشتركة لقوات سوريا الديمقراطية، وأيضا هناك في المجالات الإدارية. نحن الآن في مجلس الشعوب نعيش تجربة. عدد مجلس الشعوب في مقاطعة الجزيرة 101، العدد بالمناصفة 50 امرأة و50 رجل. كذلك المبدأ الرئاسة المشتركة الموجودة في مجلس الشعوب هو تجربة عملية عشناها خلال السنوات السابقة. كذلك عشنا تجربة في مجلس سوريا الديمقراطية من خلال العديد من المكاتب بأن مبدأ الرئاسة المشتركة والمرأة هي تلعب دورا بارزا من أجل قيادة المجتمع، وبالتالي تطوير هذا العمل الإداري والاجتماعي والعسكري والسياسي بشكل متكامل. على هذا الأساس نرى في هذا اليوم ومن خلال لقائكم هذا بأن ثورة روجافا هي نموذج حقيقة وتجربة فريدة هي لم تحصل في كل العالم. هناك القوانين المقولبة الموجودة مثلا في أوروبا التي تتحدث عن الحرية ليس بالحياة الندية الحقيقية، إنما الحرية التي لا تتعدى بالمشاركة، التي لا تتعدى بالدخول والخروج، التي لا تتعدى الجانب الحريات التي تكون خارج المجال التي يمكن أن تلعب المرأة دورها البارز في قيادة المجتمع. ونحن كانت لنا تجربة فريدة في شمال وشرق سوريا، تطورت هذه التجربة حتى وصلت هذه المرحلة. طبعا كل تأكيد نحن عندما نتحدث عن حرية المجتمع أو نستطيع أن نقول أن وصلنا إلى مجتمع حر، هذا الأمر مربوط ومرتبط بحرية المرأة، لأننا نحرر مجتمع. والمرأة كما ذكرت عندما نتحدث عن الحرية وعن تطور المجتمعات هو بحرية المرأة. ولكن تتعرض المرأة في بعض المناطق ربما في شمال وشرق سوريا بشكل قليل جدا ربما إلى التعنيف بطرق مختلفة من خلال استبعادها، من خلال عدم مشاركتها. ولكن ذكرت حقيقة الأمر وصلنا في شمال وشرق سوريا حتى في سوريا عموما من خلال مجلس المرأة السورية في شمال وشرق سوريا وسوريا عموما هناك مشاركة للنسوة السوريات من كل سوريا عندما رأوا هذه التجربة بأن هذه التجربة هي تجربة فريدة تستطيع تطويرها وهي بقعة ضوء لتكون لكل سوريا والشرق الأوسط، وهي حالة طبيعية المجتمع البدائي والمجتمع الطبيعي
الوعي الإيكولوجي حقيقة كانت المرأة تلعب دورا بارزا في إدارة. نحن نعيد هذه التجربة ولكن وفق ما يتناسب مع الحداثة الديمقراطية والمتطلبات التي موجودة. مطلوب من المجتمع بشكل عام وخصوصا منا كإدارة وكسياسيين وكجهة رسمية لتنظيم المرأة العمل على ثقافة المرأة وخصوصا المرأة الريفية. هذه بعض المناطق هناك حقيقة الأمر ما زالت هناك تردد لدى المرأة، بعض المناطق هناك ما زالوا بالمنطقة الرمادية مترددين، ولكن هناك مناطق حصلنا إنجازات كبيرة فيها جدا، حيث كانت المرأة في البداية مع كل أسف كانت تعتبر مع احترامنا الشديد للمرأة تعتبر مثل السلعة أو تعتبر كامرأة بالبيت تخدم البيت والمنزل، ولكن عندما كنا أطفال كنا نرى أمهاتنا هي التي تعمل وتحلب وتذهب إلى لم القش ولكن كانت مظلومة. رغم كل ذلك كانت مظلومة، رأينا بأمة العين. ولكن عندما جاءت هذه الثورة كما ذكرت أطرت هذه المظلومة وحولتها إلى ثورة حقيقية، ثورة على المرأة. وأيضا تتحمل المرأة مسؤولية الآن لأن تكون من خلال رئاسات المشتركة ووجودها بالميادين أن تثبت نفسها بشكل كامل ومتكامل من خلال القيام بمسؤولياتها، ليس الوجود الشكلي بالرئاسات المشتركة ولكن يجب من خلال القوانين. وهناك كما تعلمون الآن يتم صياغة عقد اجتماعي جديد، عقد اجتماعي خاص لتنظيم المرأة بشكل خاص، وهناك لجان موسعة ولجان مصغرة. كذلك هناك العديد من المؤسسات التي تختص بالمرأة، اقتصاد المرأة المجتمعي، وأيضا حتى على مستوى الكومين وفق العقد الاجتماعي هناك كومين وكومين المرأة، وهناك أيضا نسبة من 30% من المخصص للكومين اللي هو 20% من موازنة المجالس، 30% هو لكومين المرأة من أجل تطوير المرأة الريفية على وجه الخصوص، وبالتالي استغلالها بشكل كامل وتلعب دورا بارزا في إدارة المجتمع. بكل تأكيد نتوجه لكم بجزيل الشكر ونبارك لكل النسوة ولكل رفيقاتنا رفيقات الدرب الذين كونا معنا في إدارة شمال وشرق سوريا، ونترحم على الشهيدات اللواتي قدمن أنفسهن أيضا من أجل نجاح ثورة روج أفا. ونحن يدا بيد إلى جانب المرأة والرجل سوية في خندق واحد حتى نصل إلى مجتمع ديمقراطي حر. نواة الديمقراطي المجتمع الحر هي حرية المرأة، ونتمنى للمرأة خلال الأعوام القادمة والمرحلة القادمة أن تكون متطورة بشكل كامل، وخصوصا كما في مناطقنا من خلال بناء اقتصاد حر ومن خلال ذهنية مجتمعية متكاملة تعيش فيها المرأة بشكل حر وتلعب دورها الإيجابي وتعيد إلى الحالة الطبيعية للمجتمعات من خلال إدارة المرأة. ونقول لكل نساء العالم كل عام وأنتن بخير، ولا ننعف ضد المرأة.